هذه هي النقطة اللي يوضحها المولى حسين، أن العين بدون المراقبة عمياء، أي عين القلب. الإنسان الذي ليس لديه مراقبة قلبه أعمى. فما هي المراقبة؟ أي أن يضع الإنسان نفسه في حضرة الله. افهم هذا الآن. استمعوا إلى بعض الآيات حول هذه المراقبة. انظروا كم لهذا الموضوع من أهمية في القرآن. في سورة الحديد السورة رقم 26 الآية رقم 4: وهو معكم أينما كنتم. الله أكبر. الله معكم أينما ذهبتم. الله معكم إذا كنتم في البيت. الله معكم في الغابة. الله معكم في المكتب. الله معكم في المدرسة. في كل مكان. لهو أقرب. لهو أقرب. الله أكبر. الله أقرب من الجميع، حتى أنه أقرب من الوريد. هذه هي المراقبة. ثم في سورة العلق قال: ليس فقط رقم السورة بل رقم الآية 14: ألم يعلم بأن الله يرى. أيها الإنسان، لماذا تغفل عن أن الله دائما في حضرتك؟ الله يراك أينما كنت. الله يراك. ثم في سورة النساء قال: إن الله كان عليكم رقيبا. الله أكبر. الله يراك. الله أكبر. أيها الإنسان، أيا كانت حالتك الله يراك. وبنفس الطريقة في الآية 170 من سورة المائدة قيل: ولما توفيتني كنت أنت الرقيب. يا الله يا الله، أنت تراقبني. يا الله، أنت تراقب كل واحد منا أينما كنا. هذا هو المراقبة الحقيقية. وهدف جميع العبادات هو أن يحقق الإنسان هذه الحالة. هذه هي المفتاح الحقيقي للنجاح. إذا استطعنا تحقيق هذه الحالة يمكننا أن نحقق نجاحات مذهلة. بالتأكيد يمكننا الاكتشاف. هذه هي الكلمة المفتاحية. يمكننا أيضا اكتشاف قدرات الدماغ واستخدام قوى العقل والحصول على القوى الروحانية أيضا. لكن ما يقف في طريق ذلك هو الغفلة. الغفلات في الحقيقة هي سبب فشلنا وخيبتنا.